والله لا يوجد شيء في العالم يستاهل انك تزعل مشانه. فالعمر قصير، عيش يومك وعيش حياتك وانبسط وخد قرارك، لا تتردد. اي شيء بيحسن حياتك فورا انت خد القرار ولا تتردد فيه. فأوقات قرار صغير بيغير كل حياتك، أوقات معرفة شخص أو معرفة إنسان بتغير كل حياتك. خليك إيجابي وخليك متفائل وخليك عندك حسن الظن بالله إنه الله بده يبعث لك شغلات حلوة. فسبحان الله، يعني أنا عند ظن عبدي فليظن ما يشاء، إن ظن الخير فلينتظر الخير، وإن ظن الشر فلينتظر الشر. الله ما عنده إلا الشيء الحلو والجميل واللي بيناسبنا. فالله لما بيختار لك بيعرف شو بيناسبك انت، وبيعرف انت شو بدك. بس ارفع ايديك وقول يا رب، واطلب منه. لك احكي حكي، شلون هلا انا عم حاكي؟ حكي حكي عادي، لا بدنا تنمق ولا بدها، يعني هو اقرب اليك من حبل الوريد، يعني الله سبحانه وتعالى. فببساطة احكي معه، ناجيه، فهو يعني يسمع ويرى. ما أجمل هالرب، رب كريم ورب حليم ورحيم وغفور. والله بس الإنسان يعني يبسط الأمور بتمشي، بتلاقي الأمور كلها كرجت سبحان الله للخير وللأحسن وللأفضل. فخلي هلا التفاؤل، صباح التفاؤل، ودمتم بألف خير.